يا أهلًا، أهلًا. كتير مننا بعد ما بيتعلم أداة التصميم، سواء أداة فيجما أو أيًا كانت الأداة الخاصة بتصميم تجربة المستخدم، بيكون عنده مشكلة في إن هو بيبقى محتاج إن هو يوظّف الأداة اللي اتعلمها في إن هو يبتدي يصمم بعض العناصر المهمة الخاصة بواجهة المستخدم. فأنا في السلسلة دي ابتديت إن أنا أكون حريص على إن أنا أجمّع أهم العناصر اللي ممكن تتعرّض ليها كمبتدئ في تصميم تجربة المستخدم، وبتتوجه لها في تصميم الواجهات، في إن إحنا نبتدي نصممها مع بعض بشكل منظم كده ومرتب، بحيث إن أنت يكون عندك إدراك كافي بإزاي العناصر المصغّرة إن هي بتتصمم وتبتدي إن هي تتعمل بأكتر من طريقة. فهنبتدي في السلسلة دي إن إحنا نصمم مع بعض أهم العناصر الخاصة بالواجهة الأساسية، سواء إن أنت تستخدمها في موبايل آب أو أيًا كانت الواجهة حتى لو ويب سايت، فهو مبدأ التصميم بيكون واحد، ولكن أنا بانصح بمجموعة الفيديوهات دي لأي حد لسه مخلّص أساسيات فيجما في إن هو يتعلم أو يبتدي إن هو يشوف العناصر إزاي بتتصمم، بحيث إن هو ما يكونش اقتصر فقط على الأداة، لأ كمان قدر إن هو يطوّع الأداة في إن هو يطلّع ناتج نهائي. وضروري قبل ما تبتدي إن أنت تشوف السلسلة دي، إن أنت تكون متعلم أساسيات فيجما من أيًا كان المصدر، وكمان تتعلم خصائص الauto layout لأن هو هيبقى أهم تكنيك هنبتدي إن إحنا نصمم بيه الelement أو العناصر المصغرة في الواجهة. وقبل ما نبتدي في التصميم مع بعض تعالَ بشكل سريع نتعرف على أهم الفروق ما بين أنواع المكونات الأساسية عشان يكون عندك دراية بيها أثناء ما احنا ماشيين مع بعض في السلسلة الخاصة بتصميم العناصر المصغرة. أول حاجة أنا بيكون عندي حاجة اسمها الinteractive element أو الinteractive component. دي معناها العناصر اللي أنت أو العناصر اللي هي بتبتدي من خلالها إن أنت بتدّي أمر معيّن أو بتبتدي إن هي تدّيك feedback معيّن. تعالَ برضه كده نشوفوا بعض الأمثلة السريعة منها بشكل كتابي، ولكن هنتطرق خلال السلسلة دي إن إحنا نعملها مع بعض بشكل عملي. الinteractive component أو الinteractive element هي العناصر اللي بيقدر من خلالها المستخدم إن هو يعمل أمر معين أو إن هو يتفاعل مع الواجهة، زي مثلا الأزرار وزي اللينكات التفاعلية وزي حقول الإدخال، وحتى أدوات التحديد أو عناصر التحديد زي التشيك بوكس والراديو بوتون، وكمان القوائم المنسدلة زي الدروب داون منيوز والسلايدرز والتوجل. طالما الشيء بيبتدي إن هو اليوزر بيتفاعل من خلاله تجاه الواجهة، فده بيعتبر من أمثلة العناصر الخاصة بالinteractive component. وعلى عكس الانتراكتيف كومبوننت او بمعنى اصح العناصر التفاعليه، بيكون في الستاتيك كومبوننت او الستاتيك اليمنت وهي العناصر الثابته، واليوزر بيبتدي فقط ان هو يتفاعل مع الواجهه من خلالها في ان هو بيعرف معلومه بشكل بصري ولكن بعيدا عن التفاعلات، زي ان الشخص بيشوف كتابه معينه او بيبتدي ان هو يشوف بعض الصور او بعض الرسومات على الواجهه، أو سواء الأيكونز، ولكن الأيكونز هنا اللي هي الأيكونز الدلالية فقط وليست التفاعلية، وكمان الخطوط اللي ممكن تكون إن هي بتقسم السكاشن أو بتبتدي إن هي تحدد كل مقطع من العناصر على حدة، وكمان العناصر الموجودة في الخلفيات. فأي حاجة بتبتدي إن هي فقط تديلك معلومة بشكل بصري فقط، فدي تعتبر إن هي الستاتيك إليمنت. على سبيل المثال ممكن نعتبر كمان في بعض الأجزاء اللي تعتبر إن هي من الستاتيك إليمنت زي الكارد اللي ممكن يكون بيديلك فقط كمعلومة. وزي ما عرفنا مع بعض ايه هي عناصر التفاعلية اللي هي الانتراكتيف كومبوننت او الانتراكتيف اليمنت، وعرفنا كمان يعني ايه الستاتيك اليمنت. بالمثل بيكون عندنا انواع تانية بينسدل تحتيها بعض العناصر البصرية زي النافيجيشنال اليمنت او العناصر الخاصة بتوجيه اليوزر من مكان للتاني. navigational element او navigational component دي بتعتبر العناصر اللي بتساعد اليوزر ان هو يتنقل ما بين مكونات الواجهة
الخاصة بالمستخدم، زي مثلا ولنفترض النافيجيشنال بار، اللي هو البار اللي بيكون مثلا في الويب سايت، او ان هو بيكون موجود في الموبايل اب. ممكن يكون السايد منيو، القائمة الجانبية اللي انا من خلالها ممكن اتنقل من قسم للتاني في اليو اي. وزي البيجنيشن اللي هو الارقام اللي بتكون تحت اي مكون بصري، وان انا بقدر ان انا اقلب او اغير من خلالها الصفحات الخاصة بالعرض. وطبعا التاب بار، وهي العناصر او نوع من الازرار ببتدي من خلاله ان انا بسويتش ما بين مقطع الى الاخر. وكمان بيوجد مسمى آخر لبعض العناصر وهو ال Display Element، وهي العناصر اللي بتبتدي إن هي تديني معلومة معينة، زي ولنفترض عنوان أو شرح معين، أو كمان البادجز اللي هي العناصر المصغرة الخاصة بالإشعارات، اللي هي النقطة اللي بتبتدي إن هي تقول لي إن أنت عندك إشعار أو عدد معين من الإشعار. وكمان التاجز والتشيبس اللي هي العناصر المصغرة اللي بيكون مكتوب بداخلها كلمة معينة او اشعار معين. وكمان التول تاب، وهي العناصر المصغرة اللي ممكن تكون بتديني معلومة معينة بمجرد ان انا اقف بالماوس على احدى العناصر او احدى المعلومات. فدي برضو بيطلق عليها الديسبلاي اليمنت. وخلينا متفقين ان الموضوع فهم وليس حفظ. يعني ممكن يكون من بعض العناصر اللي بيطلق عليها اللي هي display element ان هي في نفس الوقت عادي ان انت لو قلت عليها الستاتيك element او الى اخره من المسميات العلوية اللي احنا بنتكلم عليها. فبعض العناصر من الممكن هو يطلق عليها اكتر من مسمى. زي ولنفترض هنا احنا اطلقنا الديسبلاي element على الليبلز العناوين، وفي نفس الوقت انت كحد فاهم ممكن تقول على العنوان ده اللي هو الستاتيك element. وكمان عندنا نوع من العناصر او شق من العناصر اللي هو الفورم انبوتس، وهي حقول الادخال. طبعا دي من اهم العناصر اللي هتبتدي ان هي تواجهك في اليو اي، لان اكيد بيكون ليها اكتر من شكل او اكتر من نوع. وهي العناصر الخاصة بان هي بتاخد معلومة معينة من اليوزر، وهي الفورم انبوت. وطبعا الفورم انبوت ممكن كمان تبتدي ان انت تصنفها تحت الانتراكتيف كومبوننت. طبعا زي حقول الادخال الخاصه باليوزر نيم، الباسورد، التكست اريا لو بتدخل مثلا رقم معين، او ان هي مثلا ممكن الدروب داون منيو. وطبعا الدروب داون منيو طبعا كمان بتبتدي ان هي تتصنف تحت الانتراكتيف كومبوننت. تعالوا نبتدي بقى بشكل عملي في ان احنا نشوف اهم العناصر اللي ممكن تكون بتنسدل تحت العناوين الاساسيه اللي احنا اتكلمنا عليها في الفيديو دي، ونبتدي ان احنا نصممها بشكل عملي مع بعض. وباكد طبعا على اهميه السلسله دي لاي حد ابتدى ان هو يتعلم فيجما او ايا كانت الاداه التصميم، وتعلم تكنيك الاوتو لي اوت، في ان هو يبتدي واحده واحده كده ورايا في ان هو يصمم العناصر اللي هنبتدي نتكلم فيها مع بعض في السلسله دي.